استقالت لما بدأ شعرها يقع وبدأ الشغل يأثر على حياتها الشخصية وبدأت تصاب ببعض الأمراض النفسية. رحنا شركة من الشركات نبص على الموظفين اللي كانوا موجودين قبل كده ومشوا وسابوا الشركة. هنا مديرة من ضمن المديرين اللي كانت واحدة من الناس الشطار جدا واللي كانت فارقة مع الشركة في الأعوام اللي فاتت، ولكن لما سألنا بعض الناس اللي كانوا قريبين منها واللي كانوا بيشتغلوا في الفترة اللي هي كانت موجودة فيها، قال لك كان الشغل واخد كل وقتها لدرجة إنه أثر على حياتها الشخصية وأثر على قواها النفسية، يعني بدأ الموضوع يأثر سلبا. خدت القرار واستقالت. اوعى تكون مصيرك من ضمن الناس اللي دايما بتكبت في نفسها وتاثر ويخلي الشغل ياثر على شخصيتها وياثر على حياتها الشخصيه، لان في الاخير محدش هينفعك. في الاخير ممكن تصاب بالامراض والشركه بتاعتك عمرها ما هتفيدك في هذا التوقيت. عشان كده نصيحتي لحضرتك لازم تعمل توازن دايما ما بين الشغل وما بين الحياه الشخصيه. طب يا احمد انا مطالب مني اشتغل في وقت الشغل ووقت البيت. كل العلماء قالوا، واخر بحث 12 بيتكلم عن القوى العقليه والقوى النفسيه، ان اقصى شغل انت كموظف تؤديه هو 8 ساعات في 6 ايام في الاسبوع، ده الماكسيموم ماكسيموم. عشان كده ده هيحافظ على قوتك العقليه. طبعا كنا بنشتغل اكتر من الوقت ده وبنشتغل حتى الجمعه والكلام ده كله، ولكن لو احنا بنعمل ده لازم تكون بيئه العمل مريحه، ده هيأثر ايجابا على شغلك. عشان كده بقول لحضرتك التزم دوما ان ما تخليش